الحمد لله رب العالمين. بس والله عتقوا براضيني، اوف. وما بيلبقوا له لطقم الكنبات. حطيت عليه دم قلبي مشان احط عليه براضي عتيقه. غيرهم، مالي غير ام بكري. الو بكري، شلونك روحي نضار؟ ايش اخبارك؟ اختك تفيدة من وين اشتريت البراضي؟ قلتي لي وقتها الخاص بس كانوا فرجة عند السوري. في عنا سوري هون بقيصري بفصل براضي؟ حبي الله، يعني ما بدها شحن. بالله ايش اسمه؟ بعتيلي بعتيلي اسمه ورقمه بسرعة لأدق له. بس ابوسك اسعاره بنور الله، لانه بدي براضي مثل العادة لكل الحيطان، لبدي اسخى يعني معه من خيتو من 100 لل 500. يا عزة ايش ما بتكفي؟ حق اكسسوار بس؟ العمش انا وين عايشة لك؟ خلص لكن هاتي انا بتفاهم معه، بفصل معه. طيب طيب ماشي، ان شاء الله يكون عنده موديلات كويسة، يكون شغله كويس، ما يقوم يتشارك لي الدنيا حدا مقلبي على الفاضي. بتعرفي انت طقم الديوانات جديد. يلا ابعتيلي. سلام، لاشوف ابو جود معه مصاري لا لا. يلا سلام، الله معك. يلا راح اروح اشوف الزلمة، بركي ان شاء الله عنده شيء كويس. ايه معلم، ايه خلص، لا الحمد لله امنت اجار البيت، هلكت لجمعته، الاجارات صايرة بتذبح. جاهز اجار البيت كله، هلا بس اجى صاحب البيت ان شاء الله بدي اعطيه وارتاح. ممتاز. هلكت هلكت هلكت، شفت انت بالزور عم جمع الليرة، ايش واحد يلحق يجمع؟ الله يجيبنا والله بالزور. هلا ان شاء الله يومين بده يجي صاحب البيت، بعطيه اياهم برتاح. يومين معي وقت. على راسي على راسي معلم، بدك شيء؟ سلام عليكم. اهلين ام الجود. ابو الجود روحي. قولي لي. عم بقول شو؟ شفت ما حكيت مع بكري وبنت خالتها تفيدة سوت براضي وعند واحد سوري هون بقيصري. ايه بتخيل هون بقيصري في عنا واحد ما بيشحن، بيكون ما بيشحن، ما عنده شحن محافظات. لك عنك بقيصري عم نقول لك في عنده شحن، لك بيشحن على المانيا، بعثت لها المانيا. لك ام سكينة راحت عند بتكون غالي، اسعاره بتكون غالية اكيد. لك قالت لي والله سومي برا وسومي عنده بتلاقي الفرق. لا اله الا الله، والله العظيم. ايش بدك هلا؟ فتلت عند الدنيا عند الخلايق. إيه؟ بالسوق العادي. إيه؟ كله نار. ما بدي ام الجود، خلصينا، حطيت مصاري اجار البيت هون، انا دارو شوي واحد. اعطيني فرصة، إيه لا تعطيني فرصة. ايش من ايش بيشكو مصاري الاجار؟ انا بفرجيك يا ابو الجود. ماشي. الو سدائر كنعان، السلام عليكم اخي، شفت الصور اللي بعثت لك اياهم؟ نفسها غلا. ايه بدي على حيط هون متر وهنيك مترين، هي البليله الجنابيات والنصينيات، يعني مثل ما بعثت لك تماما. وهي القطعة اللي قلت لك تفصل لي اياها طلب، الله يجبر بخاطرك، بدي اياها تكون منظومة. انا واثقة بعملك، شفت شغلك عند الخلايق وكثير عجبني، ان شاء الله تراعيني. اي والله الله يعطيك العافية. يلا يلا ان شاء الله، بس ما تطول عليها نهارين. السلام عليكم، شكرا كثير. وين محلك؟ اورجنجيك. ماشي ماشي ان شاء الله بجي بستلمهم. سلام سلام سلام. يا رب خير. ما اختار يا حلوة يا زينة، يا ورد مفتح جوا الجنينة. شو هذا بجود؟ شو بجود؟ بدل كلمة مبروك؟ لك مبروك مين؟ من وين اجوا البرادي؟ بالهنا ان شاء الله. من وين اجوا؟ من وين؟ من وين اجوا؟ من عند ابو البرادي. من وين جبتي مصاري من جود؟ لك ايش بك ايش بك ايش بك ايش بك؟ من وين جبتي مصاري؟ بالهنا والله شي بشهي. من وين جبتي مصاري؟ من وين؟ مصاري الاجار. اجار ايش؟ مصاري البيت للاجار. الله لا يوفق عدوينك يا ام الجود، خربتي بيتنا شو؟ لك الاجار مصاري الاجار للبيت والبرادي للبيت، ايش الي؟ ليكون لاهلي. لك ايش اجار البيت؟ هذا اجار البيت نصه بالشارع. لا تعيط علي. لا اله الا الله. لا تعيط علي، دبر حالك. بعدين ما كلفونا شيء. بس والله حلوين يا ام الجود. طلي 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 الفخامة، الفخامة عنوان. نصفها بالشارع بس عن جد. طلي طلي شيب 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 شيب. هدول بركبوا بالشارع اذا طلعنا؟ يا عزا. عجبوني بس ها؟ لك بيتاخذوا على بيت. شلون فصلتي يا ام الجود؟ هي كثير غالية. ابو الجود هاي تفصيل روحي، هو اللهم صل على النبي شاطر فصل لي اياها على طلبي. ما شاء الله، اسعاره شلون؟ بنور الله. عن جد؟ والله بنور الله. ما خرفنا يعني؟ والله سألت عند الاتراك وسألت عنده. لا لا في فرق شاسع واسع. لك ابن بلدك ابن بلدك سندك. فرجيني لاشوف. ايه والله والله فرجة. لا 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 شغل مرتب ام الجود. لك خلص عادي معلم، نركبهم على الرصيف اذا بدنا بالشارع. خلص ما بيأثر، المهم بينحط، بنحطهم بنضبط خيمة وبنحطهم. اي بالعكس بالخيمه بيطلعوا. لا تزعل لا تزعل، تعالوا اعمل لكم فتة فيهم. هاي هيك البرداي، شايفين شلون؟ هيك بسم الله ما شاء الله. طبعا هي والزيبرا تحتها وهدول كلهم شغله بسم الله ما شاء الله، شيء غير شكل عن جد. اول مرة في شيء بيعجبني يعني. شوفوا هدول المرادي اهي هيك هيك بسم الله ما شاء الله، شيء شاء ولا وشقلب المعلقة عن جد. حطوا لايك وتابعوا الاخ.